السلام عليكم خوتي. كما غتشوفوا هنايا الماتيريال اللي غادي نحتاجو باش نخدمو به في هاد الفيديو هذا اللي غتشوفوا كامل. هادي كانت اي كانت كيف ما كانت، هادي كولا سبيسيال كما كتشوفوا، كدير 5 دراهم عربية كاينه في الحوانت. وهنا غادي ناخدو النواة ديال التمر اولا العظومه ديال التمر كما كتشوفوا، وغنحتاجو كذلك مقص باش نقطعو هذيك الكانات. ناخدو منها واحد المواصو على شكل دائري، وهنا القهوة بودر كما كتشوفوا، او تقدر تاخد غير الشياطه ديال القهوه كي يقولوا التخت ديالها، تخليه ينشف، تحيد منه داك الماء وتخدم به. وواحد الفضاء فين تخدم اللي يكون بيان اورغانيزي باش تتهيئ الفضاء ديال العمل ديالك. كل ما كان البلاصه اللي خدام فيها اورغانيزيه كل ما كتكون تتسهل عليك الخدمه. كملوا معنا الفيديو حتى الاخر وغادي تشوفوا ان شاء الله الشكل غيعجبكم. وهنايا خوتي هانتوما انا صايبت قطعت هاد الموصو هذا على شكل دائري من الكانات كما تشوفوا، وكنتمنى نتوما تجربوا هاد العمليه هذه وتصايبوا شي شكل نتوما كما تشوفوا. غنجيو غنبليو فحال ما هكا باش غنحاولوا نصايبوا على شكل ديال قلب غير بشويه باش ما يتعوش هذاك الالومنيوم ديال الكانات. اذا تعوج غيجي الشكل شويه مديفورمي. هانتوما بشويه عليكم كتصايبوا الشكل بحال هكا على شكل قلب جميل. كملوا. وانا يا خوتي كما غادا تشوفوا معنا هنايا نبدا نعمر هذا القالب مسحوق ديال القهوه بحال هكايا شويه، وغادي تشد شي حاجه اي حاجه نختار ستيلو لقيتو في المتناول وكتعمر به ديك الفراغات، كتدفع داك المسحوق لديك الفراغات باش القالب كله تيكون عامر بالقهوه. ما تطلعوش للفوق كما تشوفوا هانتوما، ما طالعش للفوق حيت باقي غيعمر مازال. كما كتشوفوا كتحاولوا تعمروا كاع الفراغات وتقادوا داك القهوه اللي خشيتو تمايا غير بشويه عليكم، وغي يكون الشكل ان شاء الله جميل بزاف. والله الا غيعجب. هنا كتشدوا النواة ديال التمر، عظومه ديال التمر كما كتشوفوا هكا وتتبداو. يعني ماشي ضروري تحطهم بهاد الطريقه كيفاش حطيتهم انايا، كل واحد وكيفاش يعني انت الطريقه اللي تقدر تعجبك فيها عادي. كايناش زعما شي قاعده كتقولها كيفاش خاصهم يتحطوا، يعني عادي خذوا راحتكم. مني كتكون شي حاجه اللي خاصها تكون شي نصيحه اللي تنقدمها لكم هنايا دابا. كما كتشوفوا انا خدام وممكن كنشرح لكم شنو كاين بجوجنا كنتعلموا. يعني انا بالضبط اول مره غندير هاد العمليه. الطريقه كتبدا ملي كتساليو تتبداو ديروا الكولا سبيسيال بالطريقه هذه كما كتشوفوا. تبقاو متبعين، حاولوا قدر المستطاع تبقاو متبعين الجوانب وانتم غادي ومن دوك تتعمروا كيما شفتوا.
هادشي من داك ما بين القهوة والكاباري كتدخل الماتيا ديالنا اللي هي الكولا سبيسيال. نكملو بهاد الطريقة هادي. خوتي بعدا يقبلو عليا على المونتاج، راني تنمونطي غير التليفون، ما عنديش بيسي. تنحاول قدر المستطاع نوصل لكم شي حاجة اللي زوينة، وكندير شي حاجة اللي في الجهد ديالي غير باش ما نغباش عليكم وصافي، حيت تنعتذر منكم بزاف، تنغيب عليكم بزاف ما فاش كنلوح شي حاجة. وكنتمنى نتوما تعاونوا معايا وتشجعوني كل ما كبرت العائلة، كل ما طلعوا لي زابوني، كل ما حنا تنتشجع باش نزيد ندير شي حاجة كتر وكتر وكتر. وتنشكر اي واحد تابونا عندي في لاشين. ما تنحسبوش رقم قد ما تنحسبو دخل واحد للعائلة ديال بوبا، اولا السمية ديالي الاصلية هي سفيان. ومرحبا بكم، مرحبا بكم كاملين اخوتي، كاملين مرحبا بكم. خوتي نوصيكم في هاد اللحظة اللي ملي كتكونوا كديروا الماتيا ديال كولا سبيسيال اخوتي، راه كتبقى تطلع واحد الدخان اللي شويه صعيب. تحاولوا تبعدوا الوجه ديالكم، اولا من الافضل ديروا واحد الكمامه تخدموا بها، وتخدموا في واحد ليسباس اللي تكون شويه مهويه، يعني على الاقل فاتحين شي شاجيم ولا شي حاجه باش كل الكولوندات يدور. وهنا يا خوتي نتوما تشوفوا مازال غادي نضيفوا القهوه من الفوق عاوتاني، نستناو واحد شويه تتشد راسها. انا غنضيف واحد النواة ديال التمر من هذا الجانب ونواة واحد اخر من الجانب الاخر، باش غنبداو نعمرو بالقهوه. نبقاو معنا وهانتوما تشوفوا العمليه كيفاش غادي تتم. الفيديو ان شاء الله يكون زوين، والنتيجه ان شاء الله زوينه بزاف، ونوريكم الشكل النهائي كيفاش غيكون. فلهذا كنطلب منكم اخوتي الله يرحم لكم الوالد، كملوا الفيديو حتى الاخر. وفي هاد اللحظه بالذات الله يسهل عليكم اخوتي، اللي ما مديرش ابوني يوقف الفيديو، يدير بوز ويهبط يدير ابوني ويفعل زر الجرس. الله يرحم لكم الوالدين، يفعل زر الجرس باش يوصلك اي جديد، اي فيديو غنلوحو غتكون انت من الاوائل ديال الناس اللي كيوصلوا الجديد. ودير واحد لايك، وليما لا تخلي لنا الراي ديالك في هذا الفيديو على بواحد الكومونتير زويون، عطينا الراي الحقيقي ديالك يعني، وشرف ليا. اي نصيحه اي حاجه بغيتو تشوفوها ان شاء الله في فيديوهات جايين خوتي، مرحبا والف مرحبا. غنخلي لكم في الديسكريبسيون الانستغرام ديالي، وغنخلي لكم من هنا دابا لاشين تقدروا توصلوا لي كومونتير. ونطلب منكم كاملين اخوتي دوزو عندي الانستغرام، حتى هو غادي نحط فيه بزاف الحوايج، غير نتسنى يكبر حيت باقي ضعيف، باقي فيه شي 177 بحال هكاك 178. وانا خوتي هانتوما عاوتاني كيف ما شفتوا خوينا البوله ديال القهوه، تنغطيو به السطح ديال القالب كامل، نقادو ديك المساحه سيرفاس كامله كتقاد باش البلاصه اللي ما واصلهاش البوله يوصلها، وتكون داكشي في نيفو واحد كما كتشوف. حاولوا تتبعوا لي زيتاب كما كنوريكم، باش اللي بغى يصايب شي شكل ماشي ضروري كيف قلت لكم قبيله، ماشي ضروري يكون قالب، تقدر نتايا هذاك القالب ديال الالومنيوم تشكل الشكل اللي بغيتي. ومازال اخوتي ان شاء الله غنعطيكم فيديوهات بحال هذا الشكل
اللي غادي نصايبو شكيلات اخرين، نقدروا نصايبو حروف، نقدروا ان شاء الله لما لا نصايبو اسماء. وخوتي ومرحبا بالجميع. نتمنى الله يسهل عليكم تكملوا الفيديو حتى الاخر، وكنبغيكم بزاف اخوتي. والله الا تنفرح مني تنشوف لي فيديو ديالي، على الاقل واخا باقي ما كايناش شي تفاعل، ولكن الحمد لله حتى شي حاجه ما كتجي في دقه، كلشي كيجي بالصبر وبالخدمه. واخا انا باقي ما كنلوح لكم اخوتي فيديوهات بزاف، ولكن سمحوا لي وعذروني والله. هنا كيما تشوفوا نتوما كتبدا بالجوانب وغادي وتدخل للمساحه ديال الوسط بالجوانب وغادي طن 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 طن. خوتي سمحوا لي ما كنتصنع في لي فيديو ديالي، وكنحاول نهضر سبونطاني، ما نحاول قدر المستطاع ما نزوقش. الحمد لله اخوكم ولد الشعب وتيهضر مع ولاد الشعب اخوتي، حيت ولاد الشعب هما اللي غيديروا هادشي، ماشي ولاد انا وانا. وحنا كاملين خوت وحباب وعائله ديال بوبا غادا تتكبر ان شاء الله بالفضل ديالكم اخوتي والمتتبعين كاملين، اللي حنا عائله. ما تنعتبركمش ارقام كيف تنقولها وتنعاودها، والله ما كنعتبركم ارقام قد ما كنعتبركم عائله واصدقاء ديالي وخوت ديالي، وكنحترمكم واحد بواحد، كبير وصغير وعيالات ورجال وولاد وبنات كاملين خوتي. نعاود نقول اخوتي الله يسهل عليكم، حاولوا تبعدوا الوجه ديالكم، الله يحميكم. ودا تندوز نعاود نرجع لكم هذه النصيحه، حاولوا تبعدوا الوجه ديالكم من اولا الانف ديالكم من الدخان هذا اللي كيطلع. كيما تشوفوا هذاك الشيء تيغلي كملوا اخوتي حتى الاخر، مازال فينيسيو، مازال الفيديو غيعجبكم الشكل النهائي، غنبريزونطي لكم بواحد الطريقه زوينه اخوتي. هما كتستعملوا هنايا كاغيط حرش، انما 60 المرة الاولى، والاسود المرة الثانية. الاسود تقدروا تاخدو 160 أو 160 ولا 220 بجوج بحال تليسيو بيهم، يحيدو لكم داك الشراط اللي تقدر تخليهم هاد الطريقة الصافي. بهاد الطريقة كتحاولو متواكوش اخوتي باش ميتشتتش ليكم باقي ما شادش راسو مزيان، وكتبقاو عاوتاني عارفين النيفو اللي كتحكو بيه عاوتاني. نتوما كيبقاو واحد الفراغات كيف ما كتشوفوا طاح ليا هاد الفراغات هما تيبقاو، كتحاولوا تتعمروهم بالقهوه كما غادي تشوفوا. نحاول نقاد لكم داكشي مزيان باش توضح لكم الصوره. نتوما تحاولوا تعمروا دوك الفراغات، ضروري نتوما كتحكوا ومامطو كيبقى يبان لكم هذوك الفراغات. اي نقطة بانت ليكم غادي تمشيو غادي تعمروها وغديو لها الكولا وغادي تعاودو تحكوها، والامر بسيط تحاولوا تلقى معدات بسيطة كنخدم بها، تقدر اي حاجة ماشي ضروري هذيك الحاجة اللي شدنا في يدي، معدات عادية بدائية كنخدم بهم، المهم هو النتيجة في الاخير. ومعدات اللي اي دار تقدر تلقاها، اي طريف ديال الحديد او الخشب ولا تقدر تقاد به، خصو يكون مقاد باش الحاجه اللي غتخليك انت مرتاح في الخدمه. وهنايا كتبدا عاوتاني من الجنبات تتمشي لك البلايص اللي بديتي فيهم اللي كانت فيهم الخاويه وكتعطيها الكول. ماشي ضروري تقوي الكولا بزاف، ولكن
فين كاين المغزى هو الطريقة كيفاش غادي ديرها، هي كتبع نقيطة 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 باش متضيعش لينا الكورة بزاف عاوتاني، حيت باقي غادي نحتاجوها. بهاد الطريقة خوتي، وكتبقاو تسناو واحد شوية الوقت، هي واحد دغيا كتشد راسها ديك القهوة مع داك مع الكولا سبيسيال. نتوما خوتي شوف داكشي كي تيغلي من فوق كتشد راسها كتبدا عاوتاني تحكو كيما غتشوفو. كملوا معانا كما تشوفو، غنحيدو ديك القبال نتوما شي ما تيبقاش شاد مزيان يعني بالطريقة. نتوما شتو هنايا كتبقى ديك الفراغات ضروري كيبقاو ما تكون موصلاتهمش القهوة، كتحمرهم عادي وكدير فوقهم الكولا سبيسيال كيما غنوريكم. هي من أن داك الجوانب ديالهم ليميناهم كنليميوهم بهاد الطريقة فهمتي. وكيف قلت لكم الكاطا الكحلة هي اللي كتسمى بحال اللي كتسمى الفينيسيو، حيت ما كتخليش داك الشراط يبين بزاف كما غادي نشوف. كيف قلت لكم في الفيديو السابق ما توركوش باش تبقاو عارفين النيفو اللي نتوما غاديين بيه، باش ما تاكلوش من داك القلب اكثر من اللازم. ضرب وتتشوف، تضرب ضربة جوج وتتشوف باش تعرف راسك شنو كدير. الفينيسيو كاطا الكحلة بالطريقة وما تتوركش، غير يدك اللي كتزربها وصافي، وميم طون باش ما تتعطلش كتحاول تشوف شنو تدير. كتشوفو نتوما هنايا تحاول تليميها مزيان. هنا وصلنا لمرحلة تقريبا نقول الاخر هنا حيت غير فينيسيو، وكيبان لك شي عيبة كتعاود طامو بالطريقة ان شاء الله. وانتوما قريب غادي تشوفو وتبقاو معنا الفيديو حتى الاخر باش غتشوفوا الشكل النهائي ان شاء الله اللي غادي ينال الاعجاب ديالكم اكيد ان شاء الله يا ربي. وهذا الفيديو داتو غير باش نموتيفيكم تحركوا في هذا الحجر الصحي هذا. انسان ما يقنطش انسان، الله يجازيكم بخير. كيف ما تشوف انتم يعجبكم ان شاء الله الشكل.